السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. فيديو النهاردة هتشوفوا فيه واحدة من ألذ وصفات المكرونة السريعة، اسمها كريمة تشيكن توميتو باستا، أو المكرونة بالفراخ وصوص الطماطم والكريمة، أو مكرونة بالطماطم والكريمة والفراخ، ما علينا. هي بالمختصر بيقولوا عنها بينك باستا، أو خلونا نقولها مكرونة بالصوص الوردي وخلاص. المهم لو عجبكم الفيديو ده اعملوا لي لايك، ويلا بينا نبدأ بالوصفة على طول. أنا عندي هنا 5 حبات من الطماطم، بقطعها من فوق كده زي علامة بلس، قطعة كده وقطعة كده. عندي هنا حلة فيها مية بتغلي، بنزل بالطماطم بس لمدة دقيقة، ما بسيبش الطماطم تستوي زيادة عن اللزوم قوي. بعد دقيقة بيبقى جنبي طبق فيه مية باردة، ويفضل كمان لو فيها تلج. بشيل الطماطم من المية السخنة وانزل بيها في المية الباردة. ده هيعمل لي حاجتين: هيوقف التسوية بتاعة الطماطم بحيث ما تبقاش طعمها مغير من جوه، وفي نفس الوقت هتبرد بسرعة فاقدر اقشرها على طول. هتشيلوا القشرة تطلع معاكم خفيفة كده بطبقة يعني مش سميكة، وهتتقشر معاكم بمنتهى السهولة. الطماطم باخدها بقطعها، بقسمها كده مكعبات وبحطها في محضر الطعام او الخلاط وبفرمها ناعم جدا. بعدين بسيبها على جنب. تاني حاجة هحضرها هتكون الوايت صوص. كسرولة او حلة على النار، بضيف فيها معلقتين من الزيت مع معلقة كبيرة من الزبدة. لما الزبدة تدوب وتسخن كويس بضيف عليها الدقيق. انا عندي هنا معلقتين كبار من الدقيق، يكونوا مليانين وسط مش مليانين قوي. بنعمل حاجة اسمها رو، بنقلب الدقيق كويس مع الزبدة والزيت، واهم حاجة القوام يبقى قدامنا سايل كده، ما يبقاش مكلكع وعامل حبيبات. معنى كده ان نسبة الزبدة والزيت يعني قليلين قوي بالمقارنة بالدقيق، او العكس، ممكن نكون زودنا دقيق ونسبة الزبدة والزيت مظبوطين. اول ما تعمل بابلز وفقاقيع كده هبدأ اضيف الحليب. انا عندي هنا كوبايتين من الحليب. الحليب هضيفه على مرتين، هضيف نص الكمية الاول واقلب كويس قوي، بعدين هضيف باقي الكمية. بزود هنا بقى نص معلقة صغيرة من الملح، رشة فلفل اسود، واخر حاجة بضيفها بتكون ربع معلقة صغيرة من بودرة مرق الدجاج. انا حابة الصوص شوية يبقى كريمي وغني اكتر، فبضيف معلقة كبيرة من الجبنة الكريمي. ممكن كمان لو حابين نضيف شريحة شيدر او رشة شيدر كده بسيطة. هي الفكرة ان ناخد الوايت صوص من منطقة البشاميل شوية لمنطقة الصوص اللي هو الغني. بقلب على نار هادية لحد ما الصوص قوامه يتقل شوية ويبقى خفيف زي ده كده، ما يبقاش تقيل قوي. بنعرف ان هو وصل للقوام المطلوب ازاي لما ناخد شوية على ظهر المعلقة او الاسباتيولا ونمشي صابعنا كده فيقطع معانا، ما يوصلش ببعضه. هو كده بقى تمام، هطفي النار وهسيبه على جنب. ودلوقتي هسلق المكرونة. نوع المكرونة مش اساس قوي، استخدموا اي شكل بتحبوه. انا استخدمت كوبايتين من المكرونة، وهحتاج معاها كمان معلقة كبيرة من الزيت ومعلقة كبيرة من الملح. عندي هنا حلة فيها مية بتغلي، زودت فيها معلقة كبيرة من الملح. واهم حاجة لما بنسلق مكرونة يعني ما نضيفش ملح في حاجة بسيطة، لا، ملحوا المية كويس. زودت كمان معلقة كبيرة من الزيت. المكرونة هسلقها بس 7 دقايق مش اكتر من كده، يعني ما تبقاش مسلوقة قوي. نيجي بقى لأهم حاجة، طاسة على النار زودت فيها معلقتين كبار من الزيت. انا عندي هنا فراخ قطعتها مكعبات صغيرة كده، ممكن نقطعها اصابع رفيعة مثلا زي تقطيعة الشاورما، وزي ما نحب وراك او صدور، اي حاجة هتنفع. لما الطاسة بتاعتنا تسخن كويس بننزل بالفراخ. لو نزلنا بالفراخ والطاسة بتاعتنا مش سخنة كفاية فالفراخ هتخرج مية، و يعني طعمها مش هيبقى حلو. اولا هتبقى ريحتها غير مستصاغة، والاهم من كل ده مش هتبقى طرية. بقلب الفراخ تقليبة والتانية لونها هيتغير كويس، بعدين بزود رشة ملح ورشة فلفل اسود. الفراخ من الحاجات اللي لازم تسويتها تبقى كاملة، ما تنفعش تبقى ميديم، مش زي اللحمة تماما، يعني تسوية كاملة يا بلاش. هي اخدت لون بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، هجيب طبق وخرجها على جنب. في نفس الطاسة اللي اشتغلت فيها الفراخ هكمل فيها باقي الوصفة. بضيف معلقة صغيرة من الزبدة، اول ما تدوب معايا كده بضيف عليها حبة بصل وسط تكون مفرومة ناعم. زودت هنا كمان 3 فصوص من الثوم المفروم، بديهم تشويحة كده بسيطة على نار هادية، يعني في حدود 30 ثانية مثلا لحد كده. وده الأساس معانا، البصل والثوم والزبدة. اختياري بقى، نقدر نزود ميكس فلفل أخضر وألوان فلفل أخضر بس، ممكن كمان لو عندنا مشروم نقطعه ونضيفه. الفلفل من الحاجات اللي لونها بيغير بسرعة أو بيدخل في التسوية سريعا،
قلبوه بسيط وضيفوا المكون اللي عليه الدور على طول. وهنا زودت بقى عصير الطماطم اللي حضرته في بداية الفيديو. هزود عليه كمان معلقة كبيرة من الكاتشب ومعلقة كبيرة من معجون الطماطم. إذا حابين تقدروا تضيفوا صوص حار كمان لو حابين طعم سبايسي شوية. هديها تقليبة بسيطة كده وهبدأ أزود التوابل بتاعتي. نص معلقة صغيرة من الملح، نص معلقة صغيرة من الفلفل المجروش أو الشطة المجروشة، ربع معلقة صغيرة من الزعتر وربع معلقة صغيرة من البابريكا. آخر حاجة كده بدي رشة فلفل أسود وبقلب كويس. كده الصوص بتاع الطماطم بقى جاهز عندي. هجيب الفراخ اللي أنا شلتها على جنب وهنزل بيها على الصوص ده، وكمان نديها كده تقليبة والتانية. آخر حاجة بضيفها هنا بتكون ربع كوباية من مية سلق المكرونة. وانتوا بتسلقوا المكرونة أو لما تصفوها شيلوا ربع كوباية من المية. هنا بغطي الطاسة وبسيبها على نار هادية بس لمدة 5 دقايق. بعد 5 دقايق هنا بزود الوايت صوص. بالمناسبة بديل الوايت صوص كوبايتين من الكريمة. بعيدا عن ان الوايت صوص اللي حضرناه في الفيديو كان اقتصادي اكتر من الكريمة، لكن هو طعمه احلى بكتير كمان من الكريمة في الوصفة دي. عموما هو بيبقى برد شوية، فقلبوه تقليبة والتانية وبعدين ضيفوه. اخر حاجة بضيف المكرونة وبقلب كل المكونات دي مع بعض، يعني دقيقة ونطفي النار. طيب لو هنقدم المكرونة في طبق فغطوا الطاسة او الحلة بتاعتكم وسيبوا المكرونة تتشرب الصوص، يعني 5 أو 8 دقايق. ده اساسي معانا قبل التقديم. لو قدمتوها على طول كده وهي لسه على النار الصوص هينزل من عليها كله. دي فكرة اننا نقدمها في طبق وناكلها بالشوكة كده على طول. هي رهيبة حرفيا، والصوص كريمي وحلو قوي. ممكن كمان نضيف عليها رشة برمجان. بجد هتدوقوا ألذ مكرونة. ولمزيد من الإجرام هنجيب طاجن أو طبق فويل زي ده وننزل بالمكرونة. نغطيها كويس بطبقة موتزاريلا أو شيدر أو ميكس بين الاتنين. أهم حاجة ما تسيبوش فراغات. واهم حاجه كمان علشان مطه الجبنه بتاعتكم تبقى قويه، الجبنه الموتزاريلا تكون بحراره الغرفه. انا بس هدخلها تحت الشوايه في الفرن 10 دقايق مش اكتر من كده، يعني انا حابه الجبنه تدوب وتاخد لون بس. ونشوف بقى مطه الجبنه خطيره خطيره، حاجه كده يعني في منتهى الجمال. انصحكم تحفظوها ضمن وصفات المكرونه الثابته دايما معاكم. وصفه سريعه ولذيذه. لو عجبتكم قوموا حضروها على طول. بعتولي الصور على الانستجرام. بالمناسبه ده الانستجرام بتاعي هيظهر على الشاشه دلوقتي قدامكم. بعتولي عليه تطبيقات الوصفات، اعملوا لي منشن وانا هعمل لكم منشن في الستوري. ببقى سعيده قوي لما بشوف تطبيقات كل الوصفات. لو عجبكم الفيديو ده اعملوا لي لايك، واشوفكم على خير في فيديو جديد. مع السلامه.